البعض يتعامل مع العلم التجريبي على أنه الحقيقة المطلقة، لكن الصحيح أن العلم الغربي المعاصر ليس منتجا محايدا كما يتوهم البعض، وإنما هو منتج غربي يتم توظيفه في إطار نموذج الحداثة العالمي، وما يلزم ذلك من مقتضيات فلسفية ودينية وإسقاطات سياسية واجتماعية. ومن الأمثلة التي تدل على ذلك: أولا، يقوم العلم التجريبي المعاصر على عدد من المسلمات التي لا تقبل النقاش، وبالنظر إلى هذه المسلمات نجد أن بعضها غير خاضع للمنهج العلمي، وإنما هي فرضيات لا يمكن إثباتها تجريبيا من الأساس، ولكن يعمل بها حتى يستطيع العلم إضفاء صفة القداسة عليه، مثل مبدأ التماثلية الذي يفترض ثبات قوانين الطبيعة على اختلاف الزمان والمكان، وهو مبدأ لا يمكن تجريبه من الأساس، ولكنه مبدأ يعمل به كمسلمة في جميع الأبحاث العلمية. فماذا لو كان خطأ؟ ثانيا، التضليل المعتمد الذي يمارسه العلمويون عندما يستخدمون كلمة إجماع، مما يوحي للقارئ بأن تلك النظرية نهائية ولا يوجد خلاف حولها، وهذا خلاف الواقع، فكلمة إجماع التي يستخدمونها تعني في الحقيقة قول الأكثرية. فمثلا يذكر المهتمون بقضية الاحتباس الحراري إجماع العلماء حول هذه القضية، بينما يبين الاستقراء العام للقضية أن 97% من العلماء يؤيد قضية الاحتباس الحراري و3% ينكرونها، مما يعني أن لفظ الإجماع ليس معناه إجماعا، وإنما معناه أكثرية العلماء، بالإضافة إلى أنه لا يوجد دليل عقلي ولا شرعي على أن هذا الإجماع حجة على الصواب. ثالثا، النظريات العلمية الكثيرة جدا التي تم ابتداعها لا لشيء إلا ليتوافق مع العقلية المادية الغربية، ثم ما تلبث هذه النظريات أن تثبت خطأها، حتى يلجأ العلمويون إلى صياغة نظريات أخرى لإثبات وجهة نظرهم، ثم تثبت هذه النظريات زيفها أيضا، مثل نظرية السيال الحراري والنظريات التساقطية في الكهرباء والمغناطيسية. لذلك ينبغي التعامل مع العلم التجريبي على أنه منتج بشري قابل للصواب والخطأ والتوجيه والتضليل. وللتوسع في هذا الموضع يمكنك العودة إلى كتاب لماذا نحن هنا للكاتب إسماعيل عرفة، والصادر عن مركز دلائل للدراسات سنة 1438 للهجرة.